ان شاء الله العمر لك يا عزيبه. خاتمة الأحزان اخي. يسلم عمركم. زيبة خاتون بدنا اياها منك. برحمة ابو العز عندك، ما تتوانى لحظة واحدة عن رجعتك. بدون ما توصي اختي، بدون ما توصي. هاي عهدا علي امام الله وامامكم انه ما يهدى لي جفن قبل ما ترجع سالمة غانمة. شو عم تحكي اختي؟ شو عم تحكي؟ شو بدنا توصاي نحن؟ هي أمانة أبو العز، أمانة برقبتي.